من حداء الأمير عبد العزيز بن متعب الرشيد الملقب بالجنازة، يقول: يا أهل الرمك مالي نطيح، أيست من باقي الحياة، راعي الجبل دل يصيح، واللي على راسه رماه. ويقول كذلك الأمير عبد العزيز بن رشيد، يقول: شقحن تواديهن غرب، شبن بقلبي نارهن، يلفن افياض بالحجر، متخالف نوارهن. ويقول أيضا الأمير عبد العزيز بن رشيد، يقول: مهبول يا داير منيرة، دونه مزاريج الرماح، مدام راسي دايم له، والله ما تشرب سماح. ويقول أيضا الأمير عبد العزيز بن رشيد، يقول: نشبع مدابيح النسور، والذيب اليمن عوى، العيون لبس الخصور، وقذيل تهريشة هوى. رحمة الله عليه وأموات المسلمين.